السلام عليكم مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم من جديد في قناتكم مع قراءة بونكنا. اليوم ان شاء الله غادي نعرفكم منزل حر اخ بلس 2 اللي توفر على سفلي وكراج وبريمير ايطاج ودوزيام ايطاج. غادي نعرفكم عليه مشاهدينا الكرام في هذا الفيديو هذا والثمن ديالو والموقع ديالو. ولكن قبل ان شاء الله بغيتكم تبقاو معايا حتى لاخر الفيديو باش نعطيكم لي ديتاي ديال الموقع والثمن، وكذلك باش تشوفوا معايا وتتبعوا معايا هاد لا كاليتي اللي تتوفر عليها هاد المنزل هذا اللي حر للبيع في مدينه مكناس بطبيعه الحال. اذا بالنسبه للسفليه تتوفر عندنا مشاهدينا الكرام في هاد المنزل الحر هي هذه اللي تتوفر على هذا المطبخ الجميل مشاهدينا الكرام بواحد لا كاليتي ممتازه. كذلك شويه غادي نجرب باش نقدر نصور لكم فيديو واحد، يعني الطبقه الاولى والطبقه الثانيه، وكذلك غادي تعرفوا على جميع المعلومات الاساسيه بالنسبه لهذا المنزل هذا. اذا بقاو معايا مشاهدينا الكرام، وما تنساوش الناس اللي اول مره تيشاهدوا هذه القناه انهم يتابعوا معنا ويفعلوا الجرس باش يوصلهم الجديد العقاري المتاح للبيع في مدينه مكناس. حنا تقريبا يوميا تنحطوا عروض مختلف احياء مدينه مكناس، والتشجيعات ديالكم اللي تعطينا واحد الحافز كبير باش نقدروا نجمعوا لكم بزاف ديال العروض في اغلب الاحياء الممتازه اللي فيها جميع المرافق مشاهدينا الكرام. اذا هنايا عندنا عرض ممتاز مشاهدينا الكرام في هذا الفيديو، هو عرض ديال منزل حر يعني اخ بلس 2. شحال الناس تطالبنا بمنزل حر في موقع اللي جميع المرافق متوفره فيه. هذا المنزل هذا تيتوفر على يعني فاس وحده او واجهه وحده، ولكن هذه الواجهه مشمشه مشاهدينا الكرام. الشمس تبارك الله من الصباح وتدور عليك حتى العشيه. وهاد السفليه اللي بديت لكم فيها هي طرف من هذا المنزل هذا اللي تشوفوا مشاهدينا الكرام تتوفر على لونطري بواحد لاكاليتي ممتازه. بالنسبه لاكاليتي ديال الخشب في المنزل كامل كلها عود ليتر كما تشوفوا مشاهدينا الكرام، لا بالنسبه للبيبان ديال لونطري لا بالنسبه للبيبان ديال البيوت والكوزينات. بالنسبه لاكاليتي ديال الكوزينه بحال هكا مشاهدينا الكرام، هي البروميير والدوزيام فيهم لي بالكو والكبوريه كما تشوفوا لاكاليتي كلها ديال الام دي اف البلاكارات لتحت والفوق. هنايا الصباغه كلها كذلك عندنا الصباغه بالبلاتينيا، وكذلك عندنا تنوع كبير بالزواقات ديال البلافو. بالنسبه للجليج راه هو ممتاز، وغادي تشوفوا معايا لاكاليتي كلها في هذا الفيديو هذا. اذا هنايا في لونطري ديال التسفليه عندنا طواليت اللي بلديه، وعندنا كذلك طواليت روميه. عندنا هذه الغرفه هذه مشاهدينا الكرام اللي تشوفوا مباشره يعني من عين المكان. عندنا فيها تبارك الله هاد تيت كوخ هنايا خارج من هذه الغرفه هذه، زائد لي بلاكار. عندنا في هذه السفليه جوج غرف، ولكن باش تمتاز بالكراج ديالها اللي خارج من هنا مشاهدينا الكرام. هنايا عندنا كراج اللي ذكرنا ان هذا المنزل هذا تيتوفر على كراج. المساحه ديال هذا الكراج مشاهدينا الكرام تقريبي انها تتوصل ل 16 متر. للذكر مشاهدينا الكرام ان في هذا المنزل هذا عندنا تقريبا يعني كما غادي نقول لكم تقريبا فيه 4 ديال التيترات، التيتر ديال الكراج بوحدو والتيتر ديال السفليه بوحدو، البروميير والدوزيام. هنايا مشاهدينا الكرام عندنا طواليت ودوش، وكذلك هنايا عندنا غرفه الثانيه اللي ذكرنا مشاهدينا الكرام في هذا الفيديو هذا. اذا هذه السفليه هذه اللي كاينه في هذا المنزل هذا تتوفر على صالون وسيجور بهذا الوضوح اللي تتشوفوا معايا مشاهدينا الكرام. تتوفر على جوج غرف زائد كوخ، وتتوفر على كراج زائد هذا الكوزينه اللي جايه في لونطري. اذا دابا ان شاء الله غادي نعرفكم اكثر على البقاء ديال هذا المنزل هذا، خصوصا عندنا الطابق الاول. نذكر ان مشاهدينا الكرام كي الطابق الاول كما تشاهدوا كي الطابق الثاني، يعني نفس الصاله اللي طالعه في الطابق الاول بلا فينيسيو بالبيبان نفس الطابق الثاني. اذا غادي نصور لكم هي الطابق الاول فقط، الطابق الثاني ان شاء الله نفس الصاله، واللي انتريسي راه يشوف مباشره هذا الشيء مشاهدينا الكرام. اذا هنايا كما تلاحظوا مشاهدينا الكرام على لونطري في الطابق الاول عندنا يعني بالكو زائد بلاكارات ام دي اف، يعني كوزينات متسعين بالنسبه للبروميير ايطاج والدوزيام ايطاج كما تلاحظوا. وهنايا كما تشاهدوا مشاهدينا الكرام عندنا بالكو لا بالنسبه للطابق الاول لا بالنسبه للطابق الثاني. عندنا طبيعه الحال صاله التغيير بالنسبه للطابق الاول في صاله التغيير كما تشوفوا. عندنا هنا جوج صالونات واحد قبالة واحد، وعندنا 3 ديال الغرف. كما تعرفوا ان الطابق الاول تزاد فيه المساحه، وكذلك الكراج ما تيكونش تزيد المساحه ديال الكراج. هنايا عندنا تقريبا البيوت بحال عندنا هذه الغرفه هذه، وعندنا كذلك هنايا هذه الغرفه هذه. للذكر هنايا عندنا جوج طواليت ودوش كما تشوفوا. عندنا طواليت هنا بالليل زائد الغرفه الثانيه
تنعتذر مشاهدينا الكرام انني تنزل بشي شويه باش نقدر نوصل لكم المنزل كامل وحتى نتوما ما تملوش بزاف بطول المده ديال الفيديو. اذا هنايا كذلك عندنا الغرفه الثالثه. الغرف كلهم تبارك الله مزيانين بواحد لاكاليتي الصباغه بلاتينيا، كلشي متوفر فيها زويون. زائد غادي نطلعوا باش نوريكم السطح ونوريكم كذلك الطبقه الثانيه باللمحات ديالها الخفيفه. اذا هنايا ذكرت ان الشمس داخله، غادي تشوفوا كما تنقولوا على غفله ما شاعلين لا ضو لا والو. شوفوا الشمس تبارك الله فين داخله، يعني نفس الصاله ديال البروميير نفس الصاله الثانيه. شوفوا الشمس تبارك الله فين داخله مشاهدينا الكرام. وكما ذكرت راه تبقى الشمس من الصباح حتى العشيه بالنسبه لهذا المنزل هذا. اذا هنايا مشاهدينا الكرام كذلك غادي تشوفوا معايا الغرفه. شوفوا الشمس فين داخله. هذه الغرفه اللي تتشوفوا معايا بالنسبه للطابق الثاني. يعني شفتوا معايا في النوبه الاولى الطابق الاول شاعل لي سيبوت شاعل الضوء، دابا تشوفوا معايا يعني الطابق الثاني راه طافي الضوء. شوفوا تبارك الله الضوء فين داخل، لا بالنسبه للبيوت لا بالنسبه لا كاليتي د لا فينيسيون. اذا غادي تبقاو معايا كذلك باش نطلعوا باش تشوفوا السطح. اذا الدروج كما تشوفوا راه كلهم منقيقين طالعين بهذه البيوضيه. كذلك كاينه واحد الحلقه هنايا اللي غادي تشوفوها معايا مشاهدينا الكرام. كاينه واحد الحلقه هنايا اللي عاطيه كما تشاهدوا واحد الضوء بالنسبه اللي تتعطي واحد الاناره يعني كما تنقولوا كراتوي للدروج. وهنايا تيبقى لنا السطح. السطح راه ممتاز مشاهدينا الكرام. كما ذكرت ان كاينين 4 تيترات هنايا. بالنسبه للشقق راه كاينين 3 ديال الروبينيات بالنسبه لهذا الشيء للشقق. وبالنسبه هنايا مشاهدينا الكرام راه كما تشاهدوا عندنا هذا السطح تبارك الله راه متسع. اذا شحال من واحد تيتسنى باش نذكر الثمن مشاهدينا الكرام. بطبيعه الحال غادي نذكر الثمن مشاهدينا الكرام ديال المنزل كامل اللي تيتوفر على سفلي وكراج، وكذلك تيتوفر مشاهدينا الكرام على 2 طوابق. الثمن ديالو 152 مليون وقابل للنقاش. الموقع قريب للشارع د محمد السادس مدينه مكناس، كي بحال اللي طالعين المرجان سوبر مارشي، وكذلك قريب حتى المرجان سوبر مارشي. اذا المساحه عندنا في الارض 100 متر. اذا بطبيعه الحال الناس اللي تيعرفوا 100 متر ممكن الفوق تتخرج لنا بالمساحه الاجماليه 110. اذا مساحه الارض 100 متر فاص واحد. عندنا 2 طبقات، الطابق الاول والطابق الثاني، وعندنا السفلي بالدرج ديالو. تيترات عندنا 4 ديال التيترات مشاهدينا الكرام، كل حاجه بالمقراد الماضو ديالها، وكذلك محفظ داكشي مسجل على حقه وطريقه قانونيا. الثمن 152 مليون وقابل للنقاش. اذا تبارك الله عليكم مشاهدينا الكرام. نتمنى هذه الارض ديال الاعجاب ديالكم وما تبخلوش علينا باللايكات ولي زابوني ديالكم باش يوصل لكم الجديد العقارب مدينه مكناس في احسن حله.